السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. في هذا الفيديو هذا بغيت نشارك معكم كيفاش تقادوا يعني هاد الخيوطه في الزيف ديال الحمام، يعني في الزيف ديال حياتي. ها هو كيف ما كتشوفوا، يعني راه كيتباع عند اللي كيبيع اللوازم ديال الخياطة، راه تلقاو عنده هاد الزيف ديال الحمام. في هذا الفيديو هذا غنوريكم كيفاش تقادوا هاد الخيوط في الزيف ديالكم نتوما بحال هكا. اول حاجة غنجيبو الزيف كيف ما كتشوفوا، وغنجيبو الخيوط. انا بالنسبة ليا غادي اختاريت هاد اللوينات هادو وهاد الصقلي هادو. بطبيعة الحال يعني الالوان كيبقاو على الاختيار د كل واحد. هانتوما وغادي نجيب فيليل اولا فنيته. المهم خليكم مع الطريقة. غادي نجيب الزيف ديالي هانتوما، وغنخليه واحد المسافة ضروري بحال هكا، وغنجيب هاد الفيليل وغنهز خيط من هنا هانتوما بحال هكا، وغادي نحيدو. غادي نسلو هانتوما، غادي نسلوه بحال هكا كيف ما كتشوفوا بهاد الطريقة. غيجيني بهاد الطريقة هادي هكا، وغنعاود عاوتاني واحد اخر حداه. غنجي هنايا نخلي عاوتاني واحد المسافة صغيرة، ماشي كبيرة بزاف، غير واحد المسافة صغيرة. هانتوما نجبد الخيط، وباش نستغل الوقت كذلك هانتوما غنخلي نفس المسافة ونجبد خيط اخر بحال هكا، نجبد خيط صافي، وغنشد هاد الخيط وغنجرهم في دقه واحدة هانتوما باش غنسهل عليا الخدمة. كنجرهم يعني حيدتهم هانتوما، كيولي عندي بحال هكا. هنا شنو غادي ندير؟ هانتوما هنا غنعاود نهز واحد الخيط، نهزو هانتوما هنا. الطريقة غتكون مختلفة، غير بشوية نجرو، غير بشوية ماشي بزاف، غير بشوية بحال هكا. هانتوما راني جريتو باش غنجبدو من هنا. بقى بحال هكا حتى نجبدو من هنايا. ها هو هذا الخيط. هانتوما هاد الخيط اللي عندي هنا هو هذا اللي من هنايا. هانتوما غنجيب الخيط غنجيب هاد الخيط هذا غادي نعقدو هانتوما بحال هكا. غنعقدو العقدة الاولى، العقدة الثانية هانتوما، كذلك العقدة الثالثة هانتوما. وغنجيب هاد الخيط هذا غنبقى نجر هانتوما غير بشوية. هانتوما هانتوما شوفوا ها هو الخيط. بحال هكا. صافي. ونحيد هاد الخيط، ها هو عندي حيدته، واني دخلت هاد الخيط هذا هنا صافي. وغنبقى نجبد من هنا، ها نتوما شفتوا. ها نتوما صايبنا الاول. دابا غندير هاد الصقلي، نفس الخدمة اللي درت غنعاودها، غنعاود نديرها هنايا. ها نتوما غنجبد هاد الخيط، نجبد خيط واحد من هنا هو هذا. ها نتوما غير بشوي نجبد، غير بشوي، ونبقى متبعي بشوي، نجر غير بشوي. ها نتوما باش ما يتسلش ليا. ها هو هذا، ها هما، ها هو. هو هذا. وغنجيب هاد الصقلي. هاد الصقلي الصراحة كيجي في الزيوفه، يعني كيجي زوين، كيعطي واحد المنظر زوين. كذلك غندير 3 العقدات، مهم الخيط يكون مزير، يعني غندير 3 العقدات وهذا يكون طويل شي شوية، هي شي شوية. نتوما العقدة الاولى نزيرها مزيان، كذلك العقدة الثانية والعقده الثالثة. ونجيب هاد الخيط من هنا هو هذا، ونجرو من هنايا. ها نتوما ها هو كيتجر كيف ما كتشوفوا. ها نتوما وانا كنجر. ها نتوما صافي، ونجر الخيط صافي. نبقى غادي بنفس الطريقة حتى كناخذ الشكل اللي بغيت، حتى كناخذ الشكل اللي بغيت. المهم انا غادي نخدم الشكل اللي بغيت ونرجع معكم ونوريكم الشكل كي غيجيني في الاخير. ها نتوما كيف ما كتشوفوا من بعد ما كملت، ها نتوما كيجينا بهذه الطريقة. انا اختاريت هذا الشكل هذا، نتوما تقدروا تختاروا اي شكل. ها نتوما كيف ما كتشوفوا. كذلك انا دورته على الجوانب ديال الزيف ديالي. ها نتوما كيجينا بهذه الطريقة هذه. المهم كنتمنى الشرح يكون واضح وكنتمنى يعجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم.